الحمد لله مقلب القلوب والأبصار، مثبت الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وصلى الله على صاحب أعظم بصر وبصيرة، المبصر الأعظم لأمته سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا يزال الحديث عن القلب بعد أن جاء الحديث عن التوبة والرجوع إلى الله. كان حديثنا عن حفظ قلوبنا لأنها محل نظر ربنا، ولأنها الأساس في سيرنا إلى الله. تكلمنا في المجلس الماضي عن حفظ القلب مما يمكن أن يطرأ عليه، مما يسوءه، مما يشوشه، مما يدنسه، كي نسعى بعد إحكام حفظ القلب إلى تنظيفه مما قد علق به بعد ذلك، لتهيئه لتلقي أنوار الله عز وجل. مر معنا في المجلس الماضي أن سنحفظ أبصارنا على أساس أن الجوارح، هذا السمع والبصر، النطق، الفم، العين، الأذن، أنها منافذ مفتوحة حسية على القلب، لا يتأتى للقلب أن يتطهر إلا إذا ضبطت، مع أننا سنذكر أيضا مدخلا آخر وهو الجانب المعنوي الذي يؤثر على القلب. اتفقنا في المجلس الماضي أنك لن تنظر إلى ما حرم الله النظر إليه. ما حالك من المجلس الماضي إلى هذا المجلس؟ يا من استمع إلى هذا الكلام وخرج وعافس الحياة، لاح لك منظر همت نفسك أو حدثتك نفسك أن تنظر إليه، اشتهت نفسك أن تنظر إليه، أنت تعلم أنه حرام، وقفت أمام خيارين: إما أن تلتذ نفسك بأمر تعلم أنه حرام ثم يظلم قلبك، وخيار آخر تضبط نفسك، تمنع نفسك فيستنير قلبك. ما الذي أتعبك؟ ما الذي جعلك تتردد؟ ما الذي جعلك تضعف من المجلس الماضي إلى الآن؟ طلب اللذة؟ اسمع، هناك وعد من المصطفى صلى الله عليه وسلم بأن الذي يغض بصره من أجل الله، إن الذي يغض بصره من أجل الله سينال بوعد المصطفى صلى الله عليه وسلم لذة للإيمان، حلاوة للإيمان سيذوقها إن ثبت على غض البصر. خذ هذا المعنى، سالك إلى الله مريد، لن تنظر إلى منظر من الغريزة، من المحرمات، من الشهوات. لن أنظر إلى امرأة، إلى عورة امرأة، ولن تنظر إلى عورة رجل، انتهينا من ذلك. اتفقنا أيضا أن لن ننظر إلى الدنيا بعين التعظيم. غلبت علي نفسي منظر فتنني من مناظر الدنيا، سأقول عندما أنظر إليه: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، وأسير في الأرض. الثالثة النظر إلى أحد من الخلق بعين الاحتقار. اتفقنا أن لا ننظر إلى إنسان بعين الاحتقار أبدا، حتى المسيء، حتى مرتكب الكبائر. الخواتيم مجهولة، ربما يتوب الله عليه في لحظة فيصير من الأولياء بعد ذلك، وربما تنحرف أنت لا قدر الله بسبب معصيتك الله عز وجل بالنظر إلى أحد من المخلوقين بعين الاحتقار. بقي عندنا المنفذان: منفذ الأذن ومنفذ الفم. الأذن والفم فيشتركان مع بعضهما فيما يتعلق بما تقول وبما تسمع. ما حرم عليك أن تقوله حرم عليك أن تسمعه. الكذب يدنس القلب، حرم أن تنطق بالكذب، لا ينبغي أن تكذب، لا ينبغي أيضا أن تنصت إلى الكذب، لا تقبل الكذب. الغيبة، تعرف الغيبة؟ ذكرك أخاك بما يكره صادقا، نعم، أن تذكره بشيء لا يحب أن يذكر به وأنت صادق في هذا الذكر. أما الكذب فهذا بهتان أصعب من الغيبة. الغيبة كأنك تأكل لحم أخيك ميتا كما جاء في القرآن الكريم. لا يتأتى للمؤمن أن يرضى لنفسه بذلك. إذا لا أنطق بالغيبة أيضا لا أنصت إلى الغيبة. كل سماع للغيبة تكون به شريكا للمغتاب، أنت جزء من هذه الغيبة، يدخل بسببها ظلمة إلى القلب. تعرف ما القصة؟ القصة أن قلبك عزيز عند الله، عظيم كبير. لا يرضى الله لك أن يكون قلبك مزبلة يلقي إليها الخلق أوساخ حديثهم، أو تلقي إليه الدنيا أوساخ ما فيها. صن أذنك عن أن تستمع إلى فحش القول، إلى الغيبة، إلى النميمة. ما النميمة؟ نقل الكلام بقصد الافتتان. فلان قال عليك كذا وكذا، يريد يفتن بينك وبينه. كان جدي رحمه الله تعالى كان إذا جاء أحد إليه وهو في أرض بادية، إذا جاء أحد إليه وقال فلان قال عليك كذا وكذا، يقول الذي قال له: ما تستحي على نفسك تسبني
أمامي، يقول ما هو أنا فلان قال، يقول أنا ما سمعت فلان، أنت الذي قلت الآن. النميمة لا نقبلها لا من الناقل ولا نقبل أن ننقلها. إذا نحفظ السمع من أن يدخل إلى القلب ظلمة النميمة. لماذا؟ ظلمة النميمة تورث القلب الحقد، الكراهية، تلوث القلب. ظلمة الغيبة، واحد تكلم على إنسان، تورث القلب البغضاء، تورث القلب الاحتقار للخلق، سوء الظن بالناس. هذه أحفظ قلبي منها. كذلك أحفظ لساني من أن ينطق بها. سيأتي كلام بعد ذلك مفصل في آفات اللسان إلى نهايتها. لكن هذا في حفظ القلب كمنفذ. أيضا للفم صلة بموضوع آخر يؤثر على القلب. هذا الموضوع هو اللقمة. أيها المريد الراغب في السير إلى الله، لا ترضى لنفسك أن تأكل لقمة حرامة. هناك تأثير مباشر بين ما تأكل وبين أحوال قلبك. من أكل الحلال أطاعت جوارحه وإن أبى، ومن أكل الحرام عصت جوارحه وإن أبى. عندما يرتضي الإنسان لنفسه، عندما يقبل المريد السالك إلى الله على نفسه أن يأكل الحرام، أن يأكل الربا أضعافا مضاعفة، يبحث عن فتوى هنا وهنا حتى تبيح له الربا، يقبل أن يأكل الرشوة، لعن الله الراشي والمرتشي والرائش، هذا مال حرام. رضي أن يأكل المال المختلس المسروق، رضي أن يأكل المال المأخوذ بظلم. تعرف أنك لا تستحق هذه الترقية لك، والذي يستحقها زميلك، لكنك غالطت المسؤول لتنسب الترقية إليك، وبالتالي تترقى. المال الذي ستناله من هذه الترقية حرام، والمال الحرام يظلم بسببه القلب. لا ترضى أن تأكل إلا المال الحلال. كل ما شئت فمثل ما تأكل تعمل. السائر إلى الله عز وجل يحرص على الورع في اللقمة التي يأكلها، يبحث عن حل الطعام الذي يأكله. وقد كان الناس أيام الصدق في السير إلى الله يجعلون الميزان في سيرهم إلى الله البحث عن الحل في المطعم، والحل في الملبس، والحل في المأوى وفي المسكن. ما الذي يجعل أحدنا يقبل أن يأكل حراما، أو أن يلبس ثيابا جاءت من حرام، أو أن يسكن في أثاث وبناء شيد من حرام، أو أن يركب سيارة أخذ مالها من الحرام؟ تعرفون ما السبب؟ السبب أيضا له صلة بالقلب. طمع، حب التوسع. السبب أنك جعلت قلبك المشرف تابعا لنفسك وشهواتها، وسيأتي الكلام عن ذلك في الجزء الثاني من المؤثرات على القلب. وهذا في سيرنا إلى الله. إذا عرفت أن السبب ضعف في نفسك، عليك أن تقابل هذا الضعف، سد هذا المنفذ. لا ترضى أن يدخل إلى جوفك أو إلى جوف زوجتك، لا ترضي أن يدخل إلى جوفك أو إلى جوف أولادك لقمة أنت تعلمين وأنت تعلم أنها ليست من الحلال. اسمع، هنا يأتي استفتي قلبك وإن أفتوك وإن أفتوك وإن أفتوك. بعض الناس يأخذ كلمة استفتي قلبك وإن أفتوك عكس المقصود. ما عكس المقصود؟ سأل المفتي قال لا هذا حرام لا يجوز لك أخذه، يعني ما اطمأن قلبي للفتوى هذا. فلان يفتي بإتقان أكثر، متوسع، هذا فلان أوسع من فلان نذهب إليه. ها يا شيخ يقول يجوز. أيوة، أنا قلبي كان مطمئن، استفتي قلبك وإن أفتوك. ليس هذا محلها. أتعرف محل استفتي قلبك وإن أفتوك؟ العكس، الورع. يعني حتى لو وجدت من يفتيك بالحل استفتي قلبك بعد ذلك. فإن وجدت في قلبك استثقالا وخوفا من أن يكون الأمر مشوبا بالحرام أو مشوبا بالشبهة، هنا تأتي متابعة القلب في الإحجام وليس في الإقدام على مطامع النفس وما تريد. إذن للحفاظ على قلبك أنت بحاجة إلى ضبط هذا المنفذ، منفذ اللقمة التي تأكلها. ولهذا جاءت الأحاديث، جاءت الأخبار تحث على تحري الحلال. أخبرنا أن الذي يبيت وهو كال من عمل يده يبيت مغفورا له. أخبرنا بأن العبد إذا خرج متوجها في طلب الحلال يؤجر على العرق الذي يسيل منه. أخبرنا بأنه في خروجه لطلب الحلال يعد من المجاهدين في سبيل الله تعالى. أخبرنا بأنه في حال تحريه طلب الحلال وتركه للحرام
ارتقى إلى مراتب الصديقين. ولهذا جاء في الأثر: ترك درهم من شبهة أحب إلى الله من إنفاق 100,000 درهم في سبيل الله. لماذا؟ لأن القضية ليست قضية المنجز الحسي فحسب. عقول المسلمين اليوم أصبحت مادية. أحيانا في السير إلى الله السالك أصبح يفكر بطريقة مادية: 1 2 3 4 ماذا أنجزت لديني؟ صار عندي من خلال هذا الترتيب 100,000 استطعت أن أنفق بها على فقراء. هذا الترتيب هل كان من طريقة ترضي الله أو لا ترضي الله؟ إن كان من طريقة لا ترضي الله، الأولى ألا تطعم بها المساكين الفقراء، ألا تأخذها، ألا تسلكها، لا تأتي بالحرام لتطعم الفقراء. الفقراء لهم رب يطعمهم سبحانه وتعالى. إنما ندبك إلى السعي في إطعام الفقراء لترتقي أنت، ليس لأنه سبحانه وتعالى عاجز عن إطعام الفقراء، حاشاه جل جلاله، إنما حثك على طلب إطعام الفقراء لترتقي أنت، ولا يتأتى أن ترتقي بشيء حرمه الله تعالى عليك. لهذا احفظ مرآة قلبك، احفظ هذا المنفذ من قلبك. سدة المنافذ التي يمكن أن تشوش على القلب من المحسوسات في اليوم والليلة. بقي نوع آخر من المنافذ، وهو الذي نحتاج أن نركز عليه، لأنه الذي يؤثر في الحقيقة على المنافذ المحسوسة. منفذ غير محسوس، ليس بحسي، ليس بمادي. سماه العلماء، علماء السير إلى الله، سماه القوم الخواطر. سموه ماذا؟ الخواطر، أي ما يخطر على قلبك. كل طاعة يحبها الله في الوجود تبتدئ بخاطر. خطر في قلبك فعل الطاعة، فعلت الطاعة، استجبت إلى الخاطر. كل معصية تغضب الله عز وجل في الوجود تبتدئ بماذا؟ بخاطر. الكبائر، الكفر، الفسوق، العصيان، تدمير الناس، الأذى، كل هذه الظلمات التي تحيط بكثير من الناس ابتدأت بماذا؟ خواطر خطرت في القلوب فاستجابوا لهذه الخواطر. هذه الخواطر هي منافذ من الباطن ترد على القلب من داخلك، لها 4 مصادر. في هذه الحلقة سنركز فقط على 4 مصادر فيما بقي من هذا المجلس، ثم يأتي الكلام في المجلس القادم. المصدر الأول النفس، ويسمى هذا المصدر الهوى. خاطر النفس يسمى هوى النفس. نفسك تريد، كنت صائما صيام فريضة ورأيت ماء باردا في وقت الصيف، نفسك ماذا تريد؟ تريد تشرب. هذا خاطر جاء من أين؟ من النفس، من حاجة النفس، من مشتهى النفس. رأيت إنسانا استفزك، أردت أن تبطش به، جاءك خاطر ابطش به. من أين جاء هذا الخاطر؟ من النفس، من رغبة النفس، من انفعال النفس. وهناك مصدر ثاني وهو الشيطان. إن الشيطان يلتقم قلب ابن آدم يوسوس له، فإذا ذكر الله خنس، ابتعد الشيطان. هذا المصدر الثاني. صار لدينا مصدرين: النفس ويسمى بهوى النفس، والشيطان يسمى بالوسواس، الوسوسة، من شر الوسواس الخناس. بقي عندنا مصدران آخران لكنهما علويان راقيان. أولهما الملك، جاء في الحديث الحسن عنه صلى الله عليه وسلم، والحديث هنا بمعنى أن الملك يقبل على قلب المؤمن يحثه على الخير، يعده به، يزينه له. والشيطان يأتي يلتقم عبد المؤمن يحثه على الشر، يعده به، يزينه له. فإن أقبل المؤمن على الشيطان وما وسوس به ارتكب المعاصي. هذه المحصلة. إذا أقبل على لمة الملك، على خاطر الملك، أقبل على الطاعة. هذا الخاطر الذي يأتي من الملك يسميه العلماء لمة الملك. صار عندنا هوى النفس، وسوسة الشيطان، لمة الملك. ما قضية لمة الملك؟ من لمة الملك مثل الرجل الناصح، مثل الإنسان الصديق الذي ينصحك، ونصيحتي لك اعمل كذا وكذا. هذه لمة الملك. المصدر الرابع الخاطر الذي يأتي من الله مباشرة، يقذفه الله في القلب،
هي كلها من الله في منتهى الأمر، ابتلاء أو عطاء، امتحانا أو تفضلا، لكن هناك خواطر يقذفها الله تعالى عز وجل من عليائه في قلب العبد المؤمن، وهذا يسمى الإلهام. فألهمها فجورها وتقواها، ونفس وما سواها، من الذي سواها؟ الله. فألهمها فجورها وتقواها، ما يأتي من الله عز وجل إلهاما. هذه 4 مصادر، هذه 4 المصادر تصب في القلب، هي منافذ مفتوحة على القلب تصب ما عندها من الخواطر على القلب. الخواطر كثيرة جدا التي تخطر على قلب السائر، على قلب كل إنسان في الأرض. أنت لو حاولت أن تضبط ما يخطر في قلبك من خواطر في دقيقة واحدة، انظر كم خاطرة ستخطر في قلبك. جاء في قلبك أني الآن عطشان، إذن أذهب أشرب، لا لكني مستعجل عندي موعد، فلان سأقابله، ما حضرت الترتيب الفلاني، كلها في ثواني تتوارد عليك كميات من الخواطر كبيرة. حتى قال بعض علماء التربية أن الإنسان يرد على قلبه في اليوم والليلة أكثر من 70,000 خاطر يخطر على قلبه، وهي مقسمة على 4 المصادر. وهذه الخواطر بمجملها إما أن تكون خواطر خير وإما أن تكون خواطر شر. مهمتك في السير إلى الله للحفاظ على قلبك أن تقبل على خواطر الخير وتنصت إليها وتستجيب لها، لأنها تعينك على الإدراك. تتذكرون في المجلس الماضي كنا نقول أن القلب يحتوي على أمرين: الإدراك والإرادة. أدركت شيئا فترتبت على ذلك أنك تريد أن تفعل شيء، أدركت أنك جائع ترتب على ذلك أنك تريد أن تأكل، أدركت أنك مقصر مع الله ترتب على ذلك أنك تريد أن ترجع إلى الله. فإدراك يترتب عليه إرادة. الخواطر التي تأتي من قبيل الخير توسع مدركات القلب للخير، وبالتالي يريد القلب الخير. والخواطر التي تأتي بالشر إن لم تكفها عن قلبك، إن لم تعالجها، إن لم تحرص على ضبطها، إن لم تحفظ قلبك منها، إن لم تصن قلبك منها، هجمت على القلب وحركت فيه إرادة الشر. إذن خواطر الخير تحرك في القلب مدركا من الخير، إدراكا من الخير يوصله إلى إرادة الخير، وخواطر الشر تحرك إدراكا من الشر يوصله إلى إرادة الشر، وأنت متقلب بين الخير والشر في جميع خواطرك في أحوالك كلها. كيف أميز بين خاطر الخير وخاطر الشر؟ هذه مهمتك. لا يتأتى لك أن تسير إلى الله وأن تمر عليك الأيام والليالي قلبك أصبح ساحة مفتوحة، يعني مهرجان، أي أحد تفضل، أهلا وسهلا، خاطر خير تفضل، خاطر شر تفضل، ما عندك ضوابط. اليوم وكنت أتأمل في هذا المعنى، معنى أثر الخواطر على القلب، خطر في بالي تذكر أحوالنا اليوم في زماننا. تصبح من الصباح عندك الدراسة وعندك الشغل، تخرج مشغول بزحمة الطريق، ترتيب الاجتماعات، ترتيب المحاضرات، الدروس، عندك صفقة، عندك ترتيب لعرض معين، عندك تقديم لوظيفة، يأتي وقت الليل أنت متعب، أو عندك يوم الأجازة تحتاج أن ترتاح قليلا تغير جو. الحياة أصبحت تسير بوتر سريع، تأخذ الناس من حيث لا يشعرون، ويصبح الإنسان ويمشي ولم يشعر أنه أصبح أو أمسى، بحيث لم يعد يضبط نفسه ولا يومه ولا ليلته. أنت مريد لا، لست مريد الدنيا، مريد الآخرة. وما دمت مريدا للآخرة طالبا للقرب من الله عز وجل، أنت تختلف عن الناس في ذلك. قرار من هذا المجلس، أنت قررت أنك لن تعيش هذه الحياة التي يتحول فيها الإنسان إلى شيء، إلى آلة في مصنع العالم الموجود اليوم في زماننا. أنت تريد أن تكون عبدا لله وتتحقق بنور العبودية لله. إذا لن ترضى بعد اليوم أن تعيش وأنت عبدا لطبيعة الحياة التي تعيشها اليوم، عبدا لعجلة الحياة التي تطحن الناس اليوم. لهذا تبدأ تفكر، عيش أفضل مما يعيش الناس. لا أقول لك فقط عيش كما يعيش الناس، أفضل مما يعيش الناس، لكن اجعل جزءا من هذه الأفضلية أنك صاحب مهمة في حياتك. اليوم لما تنظر إلى بعض شبابنا وهم يركضون ولا يدرون إلى أين يذهبون، من ترتيب إلى ترتيب، وفي الطريق عنده السماعات، وترى وأن أذناه قد صمتا بذلك، طول الوقت هو يستمع من أغنية إلى أغنية إلى أغنية إلى أغنية، وهو بين الأغنية والأغنية مشغول بترتيب وهذا وآخر. متى يفكر؟ متى يجلس يتأمل؟ متى ينظر إلى المرحلة المقبلة من حياته؟ هنا أنا لا أدخل في قضية فتوى حرام يسمع قصيدة وإلى أغنية أو ليس بحرام. الكلام ليس عن مبدأ الاستماع،
الكلام عن يتحول الإنسان إلى طاحونة الحياة بهذه الطريقة طول الوقت، وهو من ترتيب إلى ترتيب، من شغل إلى شغل. هنا الإشكال. من الممكن أن أجلس أستمع إلى نغمة جميلة بصوت جميل لكلمات راقية تقربني إلى الله، أو على الأقل تعينني على التركيز، لا إشكال. لكن أن تصبح حياتي قائمة على هذا الأمر مختلف. في هذه الحالة دخلنا في قضية أخرى. حتى لو لم يكن الغناء المختلف فيه، حتى لو الإنشاد، حتى لو قضية أن أعيش وقتي كله وأنا من شاغل إلى شاغل، بحيث لا أجد وقتا أتفكر فيه. الخواطر التي تخطر على قلبي هل لها ميزان أو ليس لها ميزان؟ هذه هي القضية. ما هي القضية؟ أن أتحول من حياة أعيش فيها، سامحوني في هذه الكلمة، سبهللا، يعني الواقع يعصرني يحركني، إلى حياة أخرى لا، أرجع قليلا هكذا إلى الوراء وأنظر إلى الواقع المحيط بي. أنا لي مهمة في هذه الحياة، ما دمت سائرا إلى الله لا أرضى أن أطحن في طاحونة هذه الحياة، وأدي واجبي على أحسن ما يكون. إن كنت طالبا أكون من المتفوقين، لكن لأن لي هدف من هذا التفوق، تقرب إلى الله. إن كنت تاجرا من أحسن التجار، لأن لي هدف في التقرب إلى الله. إن كنت صانعا، إن كنت موظفا، أعيش ضمن الحياة التي فيها الناس، لكن بقلب مع الله. ومعنى قلب مع الله أي أزن الخواطر التي تخطر على قلبي. لهذا نحن بحاجة إلى اتخاذ قرار من بعد هذا المجلس. لن تمر الخواطر على قلبي في اليوم والليلة هكذا بدون تركيز، لأنك لو رضيت أن يكون قلبك ساحة لأشكال وألوان الخواطر خيرا أو شرا كانت، على أي وجه كانت، لن تضبط تصرفاتك أبدا. البعض يشتكي يقول أنا أحضر مجلس من هذه المجالس تبكي عيني، تدمع، يرق قلبي، أرغب إلى الله، وقرر أني بعد هذا المجلس سأستقيم. يومين ثلاثة يضيع ذلك مني. تعرف لماذا يضيع ذلك منك؟ الذي أوصلك إلى تضييع ذلك، الذي أوصلك إلى الرجوع إلى ما كنت تبت منه من المعصية، الذي أوصلك إلى العودة إلى الغفلة في حالتك، الذي أنساك معنى الترقي، أن قلبك ساحة مفتوحة لخواطر الخير وخواطر الشر. ما عندك مصفاة تقبل بها خواطر الخير وترد بها خواطر الشر. إذن الذي خرجنا به من هذا المجلس ماذا؟ أننا سنضبط خواطر قلوبنا بإذن الله عز وجل. نحرص على ضبط خواطر قلوبنا. كيف نضبط خواطر قلوبنا؟ عرفنا أولا أن لها 4 مصادر: الذي يأتي من الله إلهاما على سبيل القذف يقذفه الله في القلب، الذي يأتي من الملك لمة، الذي يأتي من الشيطان وسوسة والعياذ بالله، الذي يأتي من النفس حديث النفس هواها الذي تهواه. عرفنا من بعد ذلك أن هناك خواطر خير وخواطر شر. يأتي الحديث بإذن الله عز وجل في المجلس القادم عن 3 أنواع من ميازين. استعد لها من مجلسك هذا. النوع الأول من الميازين ميزان تميز به بين الخير والشر. كيف نعرف أن هذا الخاطر الذي خطر على قلوبنا خير أو هذا الخاطر الذي خطر على قلوبنا شر؟ هذا ميزان. وهناك ميزان ثاني نفرق به بين أنواع خواطر الخير. هذا خاطر الخير جاءني من الله ابتداء ألهمنيه الله، أم أنه جاءني بلمة ملك؟ طيب ما الفائدة؟ خلاص خير أخذ به. قل لا، إذا عرفت تميز بين مصادر الخواطر التي تخطر على قلبك فيها الخير، عرفت كيف تتعامل معها، لها فائدة سيأتي ذكرها إن شاء الله. الميزان الثالث خواطر الشر من أي المصادر جاءتك. هل جاءتك من الشيطان، جاءتك من النفس، من مصدر ثالث؟ ما السبب؟ ما الفائدة؟ خلاص هي خاطر شر وأعرض عنها. نقول لا، نحتاج أن نعرف الفرق بين خواطر الشر من أي المصادر جاءت، لأن لكل مصدر علاجه. خاطر الشر الذي يأتي من الشيطان هناك طريقة تنجح بسببها في التخلص من هذا الخاطر. خاطر الشر الذي جاء من النفس طريقة علاجه مختلفة عن طريقة علاج خاطر الشر الذي يأتي من الشيطان. إذن هذه 3 ميازين، وسيضاف إليها ميزان رابع بسيط نعرف به الفرق بين خاطر الخير الحقيقي وخاطر الشر الذي يأتي في صورة خاطر الخير. سبحان الله، ممكن يأتي خاطر شر في صورة تشبه خاطر الخير للتضليل والعياذ بالله. هذه الميازين 4 سيأتي الحديث عنها بإذن الله عز وجل في مجلسنا القادم، الذي يفتتح بتذكير لأمر سنلتزم به من هذا المجلس، وهو أنك من هذا المجلس إلى المجلس القادم ستبدأ تتفكر في الخواطر التي تخطر على قلبك. اللهم يا من القلوب بين إصبعين من أصابعه يقلبهما كيفما يشاء، نسألك اللهم أن تثبت قلوبنا على دينك وعلى الإقبال عليك. اللهم احرس قلوبنا عن كل ما لا يرضيك، ثبتها على كل ما يرضيك، واجعل قلوبنا من القلوب المستقيمة السليمة مسلولة السخيمة
التي تحفظها بحفظك للمحبوبين من عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل للشيطان علينا سلطانا، ولا تجعل النفوس الأمارة بالسوء علينا سلطانا. اللهم اجعل نفوسنا راضية مرضية مطمئنة كاملة مطمئنة مقبلة عليك، واجعل لمة الملك تملأ قلوبنا فنستجيب لها، واجعل إلهامك إيانا إلهام المحبوبين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.